مساء الخير. تباشر الحملة الأمنية المشتركة لتعقب المخالفين نظام الإقامة والعمل بشرطة منطقة الرياض مهامها الميدانية. طبعا هذه الحملة مشاركة بعدد من الجهات الأمنية، من أبرزها أو عدد من الجهات، من أبرزها شرطة منطقة الرياض والضبط الإداري والمرور والدفاع المدني وأمانة منطقة الرياض ودوريات الأمانة والإدارة العامة للنظافة. طبعا الحملة الأمنية المشتركة قبل 24 ساعة كان هناك فرق سرية رصدت المواقع، والآن سوف تنطلق الفرق لمباشرة هذه المهمة الميدانية. تباشر الحملة الأمنية المشتركة بشرطة منطقة الرياض مهامها الميدانية طبعا لملاحقة العمالة المخالفة لنظام الإقامة والعمل. طبعا الحملة الأمنية الآن على إيداع المتجولين، مثل ما تلاحظون. طبعا هذه مواقعهم يقومون بالبيع. طبعا ننتظر الحملة الآن بالطريق جاء. والعمل في قبضة الحملة الأمنية المشتركة. طبعا غالبية العمالة هنا تمارس البيع بحسابها الخاص في بيع الخضار، وكذلك بعض المستلزمات كالملابس والألعاب الأطفال. طبعا تم القبض على عدد من العمالة المخالفة لنظام الإقامة والعمل يمارسون متاجرة في الخضار، بيع الخضار لحسابهم الخاص. طبعا تم القبض على عدد من العمالة. من ضمن الأشياء الملاحظة أن تم القبض على أحد الهروب والقبض على المخالف، طبعا يعمل لحسابه الخاص. طبعا هذه المضبوطات بعد أن تم القبض على عدد من العمالة تعمل لحساب الخاص، وكذلك هنا أيضا كمية من المضبوطات التي ضبطت بحوزة العمالة المخالفة والتي تعمل لحسابها الخاص. هذه العمالة التابعة لعمالة منطقة الرياض. طبعا للأسف الشديد هذه عملية الطبخ تعرض هذه الأطعمة إلى لا سمح الله أمراض. طبعا تم القبض على العامل اللي يعمل لحسابه، وأيضا الآن يتم مصادرة المضبوطات. طبعا للأسف الشديد هذه الخضار الآن مرمية في هذا المكان بدرجة حرارة تقريبا قبل ساعتين كانت درجة الحرارة 56. طبعا للأسف الشديد بجوار دورات المياه في مكان متسخ، والعمالة تمارس المتاجرة في هذه
المواد أو الخضار، ولا يستبعد أن يتم بيعها في مطاعم كبيرة أو مشهورة أو لا يعلم، الله أعلم. لكن العمالة دائما تمارس مثل ما تشاهدون الآن، هذا المكان متسق وكذلك. طبعا هذا بيت مهجور يستخدم البائع الجائلين لتخزين البضاعة، يعني أسوأ بيئة تخزين بضاعة صحية لهالبيئة. شوف شلون. طبعا هذه خضار، ورقيات خضار، وأيضا أكياس اسمنت هناك. يعني بيت مهجور. هنا بصل، كذلك ثوم، طماطم، خضار. طبعا بدون تكييف، شاهدوا. أسوأ بيئة. تفضل. هذا مستودع للعمالة في بيئة، في بيت مهجور. بيئة أسوأ بيئة تخزين المواد الغذائية. طبعا الآن يتم مصادرة الخضار من قبل الحملة الأمنية المشتركة. طبعا هذا طبعا تم القبض على عدد من العمالة حاولوا الهروب من قبضة الحملة الأمنية. طبعا نطلع تفتيش عدد من المواقع من الأمنية المشتركة. صديق اطلع، صديق اطلع، اطلع صديق. كيف حالك؟ وين إقامة؟ طبعا تمكنت الحملة الأمنية المشتركة بشرطة منطقة الرياض القبض على عدد من العمالة التي تعمل لحسابها الخاص. طبعا يمارسون متاجرة في بيع الخضار والفواكه، يعملون طبعا لحسابهم الخاص. مشاهدتهم للحملة التي تعمل لحسابها الخاص. تقوم الحملة الأمنية المشتركة على عدة أحياء في الرياض بمنع الباعة الجائلين ومصادرة الخضار، والخضار الصالحة تفرز وتسلم للجمعية الخيرية، واللي غير صالحة تتلف. طبعا هذه تالفة، تعتبر تالفة. هذه تعتبر جزء منها، غالبيتها غير تالفة. طبعا هذا موقع اللي هو مكتب الدعم المشترك، يتواجد به جميع القطاعات الحكومية.
طبعا الهدف من ذلك التواجد هو المشاركة في الحملات الأمنية المشتركة داخل البطحة وعدد من المواقع بمدينة الرياض. طبعا يتواجد جميع القطاعات الحكومية بما فيها الأمنية.